الرحمن الرحيم. العفو، هاي شنو هاي؟ سبن؟ ايش تخليني اتجاوز عليك؟ هاي شبيك مساء؟ لا اقول لك ما شايل فلوس، هذا رجحن، اقول له اخوي انت شو وين لحيت؟ لا بس اقول لك. بس سؤال، انت هنا تشتغل شنو؟ انت شو تشتغل؟ ها؟ شو تشتغل؟ اشتغل ببكان. مكان على كيفك ما يخالف. باوع شوف اقول لك بس. انا بس وزوجتي. لا بس لا احكي لك. اخوي لا بس احكي لك، بس وقف بس وقف. كلتنا عندنا ضغوطات بالشغل، وكلتنا عندنا صار مشاكل بالشغل، بس هذا لا تخليها تعكسها على طبيعة بيتك. الشغلة الثانية، هنا مكان عام وشوية استكن. شوية استكن. يا الله. خويا بس طين جقال ومعسل. ليش؟ هذا يكون رجحني، راح اتجاوز عليك. شلون؟ شو اسمه؟ زوجتي وابني هذا. اقول لك حتى وان كان زوجتك لا تحكي بهيك بطريقة. كيف انا زوجتي ادري اقول لك اسوي؟ الله نطاك مرة. ايه. زين من زوجوك مرة لا تخليها كل ساعة ما تروح تتهين بيها. ان شفتها فقيرة وادميه وحبابه. هي خدامه يمي. لا ماكو خدامه. خدامه يمي. لا المرة تاج راسك. نفسك. المرة انا اعلمك بالبيت. احترم نفسك. اخوي انا وزوجتي. لا صحيح مكان عام عيب. كيف انا هاي اخلاقي؟ حبيبي بس طين جقال ومعسل. شنو اخلاقك؟ انا هاي اخلاق. اخلاقك اللي طاق خبز ما طاق اخلاق. بس اقول لك هاي شو انت جاي تتجاوز؟ لا مو اتجاوز، دا احكيها بكل اسلوب. بابا انا وعائلتي، شو عليك انت؟ شنو هالفضول اللي عندك؟ انا وعائلتي. لك بابا ما يصير. انا وعائلتي لا تتدخل خويا. انا انا بحرمنا من كل شيء. اقول لك اذا انت بابا بس بدي احكي اذا انت مو قد المسؤولية ليش تتزوج وتخلف؟ شلون؟ اذا انت مو قد المسؤولية ليش تتزوج وتخلف؟ كيف؟ شنو كيفي؟ كيف؟ انت ابوك هم رباك هيك؟ ابوك هم من كان هيك؟ اي رباني ابوك. اي رباك على هالطريقة هاي؟ اي. زين من رحت خطبت؟ خدامه لا لك ما بدك تقول خدامه. لا تقول لك لا تقول خدامه. لك لا تقول خدامه. لا تقول خدامه. لا بالعباس. ثواني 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 لا تقول خدامه. ثواني ثواني، بس احنا في سوبر ماركت مكان عام.